सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। आज इस रूहानी सालाना इज्तिमा का बाकायदा आगाज तिलावत कुरान मजीद फुरकान हमीद से हुआ था। अब हुसूल बरकत के लिए मेरे मोहतरमुल मकाम वाजिबुल एहतराम ज़ीनतुल कुर्रा फखरुल कुर्रा नजमुल कुर्रा जनाब कारी मोहम्मद रफीक नक्शबंदी साहब से बड़ी अदब से गुजारिश करता हूँ कि सहीफा लारैब के लिए तशरीफ लाएं और हमारे कुलूबो अजहान को मुनव्वर फरमाएं। जनाब मोहतरम सूफी मोहम्मद रफीक नक्शबंदी साहब हम मोहब्बत के साथ इस्तकबाल फरमाएं। नारे तकबीर, आशिकों की आवाज आए, नारे तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, नारा गौसिजा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا
صدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين ومقصرين لا ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول محمد رسول الله.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم